هي دي الفراخ السهله بالمكرونه اللي ما بتاخدش وقت. اهلا بيكم في فيديو جديد من مطبخ مها. قبل ما نبدا بشكر بكل الاصدقاء اللي بيدعموني في كل الفيديوهات ويبعتوا لي كومنتات. هنعمل النهارده فرخه انا تبلتها. طبعا انا جايبه التوابل معايا، طبعا فلفل هنا وكركم وتوابل، وهنا جوز الطيب، وهنا الشطه اللي هي الحمراء اللي هي الحراقه. نحط كله، ندعكها. طبعا نكون غسلينها حلو، ندعكها كويس. طبعا وملح، وهنا الشطه. ندعكها جامد. طبعا دي اكله سريعه في الايام الحر. احنا هنقطع الفرخه في ايام الحر، الواحد مش طايق يقف قدام البوتاجاز، فهنعملها بدل ما نسلقها ونعملها نحمرها في طاسه بسرعه بسرعه، وشويه مكرونه جنبها او شويه رز بسرعه، او بالعيش ممكن، بالخبز يتاكل. هنا بنقطعها كده، اللي عاوز يقطعها على كذا حته طبعا حسب الرغبه. احنا نقطعها على 4. نقطع الصدر عشان كله ياخد التتبيله كده. طبعا الليمون نعصر عليها ليمون، ونشربها، ويا ريت نسيبها ساعة في التلاجة تتشرب. هي كده، ونقطعها من هنا كده حتة حتة عشان تستوي كده. هنا كمان كده اهي. ممكن التتبيله بتاعتها والليمون دي بيديلها طعم وحوش الزفاره. هنغطيها ونسيبها نص ساعه على النار على الهادي على درجتين، او شوفوا تبقى على الهادي عشان تستوي واحده واحده. اهو بعد قربت، يعني انا عاملاها على الهادي، بدأت تطيب وتاخد اللون الاحمر الجميل العسلي. يا دوبك، وليها صوص حلو برضو وطعمها جميل وطيبة اهي خالص، يعني جميلة وبالهنا والشفا. طابت وطعمها جميل قوي اهي. الصوص بتاعها جميل رائعة جدا. اهي لا طيبة، طعمها طبعا حلو. اهي وبالهنا والشفا. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. متشكرة جدا على مشاركتكم معايا كل الأكلات. سلام. خلصناها وبالهنا والشفا. ديت الطبق اللي هو مخدش مننا وقت كتير وعملناه، وبسيط خالص، ما وقفناش كتير في الحر، وكمان طعمه جميل جدا جدا. يا ريت تجربوه، متنسوش اللايك. سلام. مع مطبخ أكلة جميلة
هي دي الفراخ السهلة بالمكرونة اللي ما بتاخدش وقت.